اهم جمل ومفهوم جديد ومهم بزاف في ال logistique، في الادارة المالية ديال المقاول، كتسمى ال punto di riordino، نقطة اعاده الطلب. شنو كيعني punto di riordino؟ تخيل معايا الكوزينة ديال المطعم، ما يمكنش نتسناو حتى يتقاد الزيت ولا الملح كليا 0 كيلو عاد نمشيو نشريوه، حيت ال client غيتسناو، الخدمة غتوقف. Rottura di stock، déjà درت درس على الكلمه. وفي نفس الوقت ما يمكنش ندومونديو السلعة مبكرا بزاف وتسحم لينا في الفرن والمخزن. Punto di riordino هو هذاك الحد الادنى او الخط الاحمر ديال السلعة في المخزن، غير نوصلوا ليه خاصنا نيشان نديرو الطلبيه، ordine المزود، fornitore، باش توصلنا سلعه جديدة في الوقت المناسب. اولا، مصطلحات جديدة للقاموس AFM، المزود، المورد اللي كنشريو من عنده السلعه، fornitore، fornitore. الوقت اللي كياخذ المزود باش يجيب لنا السلعة، مثلا 3 الايام، tempo di consegna، lead time، tempo di consegna، lead time. مخزون الامان، السلعة الاحتياطية كنزيدوها للمفاجآت، Scorta di sicurezza، scorta di sicurezza. سؤال تطبيق سريع: الا كان المطعم كيستهلك 10 الكرتونات ديال الحليب في النهار والمزود كياخد يومين، 2 ايام باش يجيب السلعة الجديده، شحال خاص يبقاو عندنا ديال الكرتونات في المخزن باش نديرو الطلب الجديد وبلا ما نطيحو في النقص؟ A 10 الكرتونات، B 20 كرتونة. شنو الجواب الصحيح في نظرك؟ اكتب لي في التعليق.